So we will wake up and still bashing. Al Basha from Iran to China, UK, US, Russia. See how many lines they need, but we still roaring. All the sharp top children everywhere. Our response is ever clear. Ain't giving up, two fingers in the air. Pen of the nuts, bomb dropping, dropping anywhere. Kule in action, another coalition. Once Iraq, then Libya, now it's time for Syria. SNC is his name, Ashara is the man. We be ashamed for Asham to be shamed by this scam. As we need independence, why you want us in your deep hands? Yeah, I get it, no, yeah, don't get it. So we still fighting until yeah, I get it. So to my dear soldiers, salute. سوريا تألمنا كتير وضحينا، توجعنا تحملنا، على وعدك نحنا ضلينا. الله يقدرنا نحرر أرضك ونبوس ترابك، صدقيني هانت يا شام. نزلت على الشارع، ضميت بقلبي الألم، مسحت دمعتي ومسكت بإيدي العلم. بيوت حارتي على الأرض، شعب الهم فيهم فاض. عم دور جثث أهلي من تحت الأنقاض، شايل العلم بإيدي وصاروخ عم يقصف لي بيتي. عم امشي بمدينتي والدم بكل مكان. سوريا صارت عبارة عن كان يا مكان، بيوت شعبي جيراني أهلي تحولت لركام. ليش هيك صار؟ انعدم معنا الإنسان. بلدي قمة بالدمار، بلدي قمة بالخراب. بيمت بدنا نتحد نكون أمة وحدة، نحارب الظلم نرجع نعمر الدمار. وطني قصفوه خربوه دمروه كل خطوة فيه. بحضر حالي بجهز لكفني لاني طلبت الكرامة طلبت الحرية. اقتحموا مدينتي بدبابة، قصفوا بيتي بمدفعية. سوريا تألمنا كتير وضحينا، توجعنا تحملنا، على وعدك نحنا ضلينا. الله يقدرنا نحرر أرضك ونبوس ترابك، صدقيني هانت يا شام. سمعنا صوت التكبير ما عرفنا شو اللي صاير، لما لدينا الضمير وجهونا على المقابر. نزلنا على الساحات طلبنا بالكرامة، واجهونا برشاشات وصبوا الحقد واللئامة. لما كنا عزل ضربونا بالرصاص، دبابات وراجمات السطح العالي للقناص. دمروا الحاضر والماضي، عملوا علينا قاضي ما بيحكم إلا بالدم ولا مجال للتراضي. لكن ها مو علينا يا أوباش، فينا نقول إنه نظامكن هلا أثناء الإنعاش. لما شقوا الأحرار الموازين تكسرت، صارت عنا القوة وأغلب سوريا تحررت. معنا رب العالمين وراح يهلك طاغية الشام، قلناها بنرجع بنقول الشعب السوري ما بينضام. على إيد الجيش الحر رح منحرر أرض الشام، جايين النصر بإذن الله مهما طالت الأيام. سوريا تألمنا كتير وضحينا، توجعنا.